السلام عليكم ورحمة الله. اليوم عندنا واحد التحلية اللي تجي رائعة بنكهة الحامض تليق في هذا الصهد. نخليكم مع المقادير وتبعوا معي الفيديو حتى الاخر باش تشوفوا طريقة التحضير. تنحتاجوا في المقادير لهذه التحلية نص لتر ديال الحليب، 3 معالق دوز سنيدة، قشور حامضة والعصير ديال الحامضة، و2 معالق ديال النشا، وواحد فلون فاني. ندوزو طريقة التحضير. تنديرو السنيدة في الحليب وتنديرو النشا، نزيدو الفلون ساشية. غادي نخلطوا العناصر مزيان حتى تجانس لينا داك النشا والفلون والسنيدة مع الحليب. بالنسبه للعصير الحامضه وقشور الحامضه غادي نخليهم حتى الاخر. دابا نديرو الفلون ديالنا فوق نار هادئه مع التحريك، يعني نستمر التحريك حتى يعقد لينا. ملي غادي يعقد هذيك الساعه غادي نضيفو عصير الحامضه والقشور ديال الحامض. ملي نشوفوا الخليط ديالنا بدا كيعقد غادي نزيدو القشور ديال الحامضه ونزيدو العصير ديال الحامض حتى هو مع التحريك، يعني غادي نبقاو نخلطو دائما مع التحريك. ملي نشوفوا الخليط ديالنا قاد التحليه وجدات غادي نفرغوها في كؤوس التقديم ونديروها في الثلاجه تبرد مزيان لان كتقدم بارده وبصحه والراحه. وهذا كيف تشوفوه هو الطبق النهائي ديالنا. تحليه رائعه، نتمنىكم تجربوها وتجي عاقده ومع ديك النكهه ديال الحامض كتجي جديده، وخصوصا لمحبات الحامض.